بسم الله والله أكبر. أحد كتائب نور الدين الزنكي تتجهز لاقتحام أحد شوارع. الله أكبر، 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 الله. شباب نور الدين الزنكي يقومون بتجهيز الرشاش. اقتحام أحد كتائب نور الدين زنكي لأحد شوارع صلاح الدين. القراءات مو بياكلوا، مو بياكلوا القراءات. هون بهي البناية في قراءات. ها؟ بهي البناية قراءات. وين؟ هذا مدني جاي. قلت ليه يا شباب ما بيجوز هيك؟ كل واحد يضل بمنقل بناية.